عمالك على السيارة، انتو مين؟ أمن. نعم. لمين السيارة؟ لمين بتقول؟ أكيد لإلي. رأس السيارة. سيدنا. شو في؟ وهذا شو؟ شو هي؟ أنا ما دخلني. اتركني، شو ها؟ مش لإلي هاو. شوف يا فهد، كل شيء قلته رح يصير. انت ضلك واثق فيي ورح تظهر من هون. okay جلال، okay. شو من ربحان؟ زدت هاي، زدت هاي. قد ما فكرت بقصتك صار يوجعني راسي يا زلمة. قصتك كتير هينة، هيدا المحامي اللي انت كنت حاطه حمار وعم يضحك عليك. بتعرف شو؟ أنا مش مطول هون، مرتي ما رح تتخلى عني، أنا عارف. بدي إياك بس تجي مرتك حتى تزورك وتشوفني برا، تعمل اللي أنا بقلها عنه. هيدا المحامي أول شيء بدنا نشيله، هذا حمار، حمار بالمرة. معك حق. أنا في عندي محامي صاحبي كتير شاطر، حتى لو كلفنا شوي زيادة، إلا لمرتك تتكارم عليك. 100% يا جلال. اسمع شو، هيدي الصفقة اللي أنت فت فيها لهون، مصرياتها وين؟ بالبنك؟ مزبوط. باسم مرتك؟ 100%. ماشي الحال. رح تطلع من هون بعد بيومين، كله بالمصاري بينحل. المهم مرتك ما تلقط المصريات بإيدك. ولك الله يسمع منك. غير هيك قل لي. بعدك زعلانة مني؟ رح تضلك هيك ما تحكي مع أمك؟ ليش أنت بتعتبري حالك أم؟ لأنك أم مثلي لازم تعذريني وما تلوميني. بتفوتي جوزي على الحبس وبدك ياني أعذرك وما لومك؟ اوعك تقولي لي لأنه مش أنت اللي لفقتي لجلال تهمة المخدرات بالسيارة، لأن ما رح صدقك ماما. لنفترض إني أنا لفقت له التهمة، أو لقلك أنا لفقت له التهمة، ولو بيرجع فيه الزمن لورا كنت عملت نفس الشيء. بتعرفي ليه؟ لأني بخاف على بنتي، لأني عم بحمي بنتي من رجال نصاب حرامي عم يضحك عليها مثل ما ضحك على غيرها. وفرجيتك بعينك الدعاوي من قامي ضده، مزبوط ولا لا؟ لو شو ما كان ماما، هيدا بي الولد اللي ببطني، وحيد ربي بلا بي، ما رح خلي هيدا يربى ولا بي كمان. تعالى، يربى بلا بي وأحسن. وانت عارفة كتير منيح انه أنا معي حق، بس راسك يابس مثل أمك. تعالى، أنا بعرف إني مش مثل كل الأمات، ما بورجيكن عاطفة وما بقلكن إني كل يوم بحبكن، بس هيدا مش معناتها إني ما بحبكن. يمكن أنا هيك لأني بحبكم زيادة عن اللزوم وبخاف عليكم زيادة عن اللزوم. تالا أنا ما إلي غيركم. أنت وخيك أهم شيء عندي بالدنيا كلها. يلا فوتي غسلي وجهك وظبطي حالك، اليوم فرحة خيك. لك هيدي بطل اعملها، كل اللي عم تعمله هلا بطل اعملها. جلال فارس عندك زيارة. شو قلت لك؟ مرتي رح تجي، يعني رح تجي. افتح افتح لقلك وحياتك مثل ما وعدتك، أحلى ساعة تلبسها وتشوف حالك فيها. جاي تشمتي فيي ما هيك؟ برافو، كل عمري اقول انه انت ذكي كثير. بفهمك فاتن، ومش ممكن لومك، لأنه أنا لو مطرحك كنت بعمل نفس الشيء. أنا بستاهل اللي أنا فيه. لا، أنت ما بتستاهل هالشي، أنت بتستاهل أكتر من هيك. هيدا جزا صغير عن كل عين بكيت كرمالك وكل قلب كسرته. فكرك أنا هيك؟ فكرك أنا كنت هيك؟ أنا ما كنت هيك أبداً فاتن. الحياة خلتني أصير هيك، الفقر خلاني أصير هيك، الوجع والقهر خلوني أصير.